Dancing on the beat. كان يا مكان في هالدنيا اثنين اخوان، كانوا كف بكف ولكن فرق بينهم الزمان. تبدا القصة لما كانوا واحد كالسند لواحد، ما يفرقهم حزنهم ساكنين في بيت واحد. والد متوفى وتركهم، امهم ماتت بمرض، لكن ورثوا بيت ابوهم، ورثوا مزرعة وارض. العيون الصد عليهم بين الحاسد والبغض، لكن هذا ما منعهم انه يحققوا الغرض. عاهد ربنا نبقى اخوة مهما تشتد المصاعب، بالسراء الضحكة وحدة وكنا نحزن بالمتاعب. زرعوا ارضهم سماد وصارت تثمر بالحصاد، كل من قانع بنصيبه مهما قل ومهما زاد. فجأة الزرع اللي بيها يذبل تهجم موجة من الجراد، حولت يابس كل شي اخضر، حولت كله ابيض سواد. الاخوة قالوا والله رازق خلي نزرع من جديد، ورجعت افضل من قبلها الثمرة بالضعف تزيد. أرض صارت بس علي، اخواني غدروا بي، كنت أنا اللي حاميهم، كبروا وهشموا وعظمي، نسى كل شي اللي سويته، نسى أنا اللي ربيته، حتى لو أرض عطشانة أرويها له في دمي. لكن ليلة من الليالي طب حرام البيت الاخوة، طامع ياخذ من ارضهم هذه الارض اللي بيها ثروة، لكن هم كانوا اقوى وما قدرهم هالغريب. ليلة بليلة ظل يحاول لكن يفشل ويخيب، قرر بالمكر يحقق انه يوصل لارضهم. كانت الفكرة الوحيدة انه يتفرق شملهم، ناس غريب يوسوس لهم حتى ارضهم تقسم. قال له انت الاخ الاكبر لازم تاخذ نصف الاعظم، لازم تاخذ بنصيبك وانت حصتك منها الاكبر، كيف تساوي ويا اخوك وهو حصته منها الاصغر. شبت بينهم عداوة بدلت المحبة قسوة، فكروا بالمكاسب أكثر مما فكروا إنهم أخوة. حتى الحقد اللي خلفوه يبرد والغريزة تقنع، فعلا قسموا أرضهم كل من بنصيبه يزرع. أصبح الحصاد أقل والجراد اللي يهجم أسرع، قصة ما خلصت بعدها خلي للنهاية نسمع. أرض صارت بس علي، اخواني غدروا بي، كنت أنا اللي حاميهم، كبروا وهشموا وعظمي، نسى كل شي اللي سويته، نسى أنا اللي ربيته، حتى لو أرض عطشانة أرويها له في دمي. ثاني ليلة ناموا الأخوة والحرامي عينه تسهر، شب حريق بنص أرضهم وتلف حصة الأخ الأكبر. صدمة صارت عنده يخسر، زرع نار تحوله أصفر، والغريب براسه وسوس الحرق أخوك الأصغر. لازم ينقتل يعاقب، احرق أرضه ومنه أثر، هو عاجز وانت تقدر ماكو منه لأرضك أخطر. شب نزاع بين الأخوة كل من بالقتل يباشر، ضربة بضربة وجهوها تحول العطف خناجر. حد وقف النزاع والحرام ظل يراقب، حقق بينهم خلاف كان الثامن بالعجائب. حلمه يتقرب يشوفه وتصبح الأرض نصيبه، صدر الأخوة ما هو واحد سهم التفرقة اللي يصيبه. النتيجة الأخوة ماتوا أخ ويهدى أخوه بطعنه، هذه القصة بينا أشبه وإحنا بنص أرضنا ضعنا. والحرام اللي نصحنا الغاية يتفرق بعضنا، كل شي بالدنيا لنا عبرة وإحنا بكل شي ما اتعظنا. أرض صارت بس.